السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديده وحصه جديده. اذا ان شاء الله اليوم غادي تكون اول حصه ديال هذه السنه اللي هي السنه الرابعه. نتمنى انكم تكونوا موجودين وتكونوا متحمسين للسنه اللي جايه ان شاء الله، ونتمنى لكم كلكم النجاح. بلا ما نطول عليكم نبداو ان شاء الله. بالنسبه لهاد الفيديو هذه تاع اليوم غادي نديروا فيها يعني الدروس او الصفحات الاولين من الكتاب تاع ميزابرونتيساج اون فرونسي ديال السنه الرابعه، ديال الصفحه 7 والصفحه 8. هي باش غادي نبداو. نتمنى اللي عنده الكتاب انه يتبع معايا في الكتاب ديالو، اللي مازال ما شراش يتبع فقط في الفيديو. حاولت انها تكون فيديو تكون واضحه وما تكونش يعني حتى اللي ما عندوش الكتاب يقدر يتبع فيها. نبداو على بركه الله. اذا عندنا صفحه الاولين ديال التقويم التشخيصي ديال ليفالياسيون دياغنوستيك. تقريبا غتكون واحد المراجعه بسيطه لاخر حاجه درناها في الثالث باش هكا نقدروا اننا نبداو السنه الرابعه. عندنا هنايا لو تكست، جو لي ان تكست، انا تكست صغيره غادي نحاولوا اننا نقراوه. plus tard je serai, plus tard je serai, quand je serai grand, dit Ilyes, je serai pompier. Pourquoi? Pourquoi? Demande Titrite. C'est un beau métier. C'est un beau métier. Je pourrais éteindre des incendies et je sauvais des vies. Et sauver des vies. Moi, je ne sais pas ce que je pourrais faire, dit Ibrahim. Moi, je ne sais pas ce que je pourrais faire, dit Ibrahim. Réfléchis à quelque chose. Réfléchis à quelque chose que tu aimes faire. Conseil Titrite. Dessinateur, tu aimes dessiner et tu le fais très bien, dit Ilyes. Moi, dit Titrite, j'hésite entre pâtissière et maîtresse. Voilà. دونك هاد لو تكست هذا كاين ما بين ثلاثه ديال الوليدات. كون جو سوري غران يعني ملي غادي نكبر. إلياس هذا اللي تيهضر قال بانه ملي غادي يكبر جو سوري بومبيي، غادي يكون بومبيي رجل اطفاء. بوركوا دومون تيتريت سولاتو تيتريت قالت له بوركوا هي لماذا، علاش بغيتي تكون بومبيي. سي ان بو ميتيي. جاوبها إلياس قال لها هذه مهنه زوينه. جو بوغي éteindre des incendies. les incendies هما الحرائق، يعني نقدر انني نطفي الحرائق. sauver des vies يعني وانقاذ الحياه، يعني لانه البومبيي ينقذ حياه الناس. moi je ne sais pas ce que je pourrais faire. انا ما عرفتش شنو غادي ندير، ما عرفتش شنو نقدر ندير. دي ابراهيم، هذا ابراهيم اللي تيهضر لنا قال انا مازال ما عرفتش شنو نقدر ندير، ما عرفتش شنو بغيت ندير. réfléchis à quelque chose que tu aimes faire. conseil تيتريت. هنايا تيتريت كتنصحو في الفرنسيه كنخليو داك اللي تيهضر حتى الاخر عاد كنكتبوها بعض المرات. اذا هنايا تيتريت كتنصح ابراهيم، قالت له فكر. réfléchis يعني فكر في شي حاجه اللي تحب ان تعملها. tu aimes faire شي حاجه تبغي ديرها. dessinateur يعني الرسام. tu aimes dessiner et tu le fais très bien, dit إلياس. هنا إلياس هضر لإبراهيم قال له اش بان لك تكون رسام، لانه انت تتحب ترسم وكذلك تترسم مزيان. moi dit Titrite. هنا تيتريت هضرات قالت j'hésite entre pâtissière et maîtresse. هنا تيتريت مازال تتفكر يعني حائره. جيزيت يعني حائره، مازال حائره ما بين باتيسيير و ميتريس، مازال حائره ما بين انها تختار المهنه ديال الباتيسيير هي ديك الحلويه اللي تيصاوبوا الحلويات،
وكذلك ما بين ميتريس واستاذة. ندوزو لي كيسيون. Je comprends. Première question. Souligne le titre du texte. الأغلبية ديالكم دابا تبارك الله تعرفوا شنو هي souligne. souligne أسطر تحت le titre du texte. لو تيتر دو تكست هو عنوان النص. صافي هذه راه خصكم تعرفوها، لانه تبارك الله تبقاو شادين هاد ديما هذه حتى السادسه تبقاو ديما خصكم تعرفوا لو تيتر دو تكست اللي هو عنوان النص. اذا غادي نرجعوا للعنوان تاع النص. لو تيتر دو تكست هو هذا، ونسطروا تحت منه فقط. هذا اللي مطلوب منا في لا كيسيون الاولى. 2 entoure les prénoms cités dans le texte. entoure صافي حتى هاد entoure تنعرفوها اللي هي أحيط أو ندور على لي برينون، يعني الأسماء ديال الأشخاص ديال الأطفال اللي كاينين في لو تكست. عندنا كريم، إبراهيم، إلياس، رضا، تيتريت. إذا في هذا لو تكست هذا شنو هما هاد الأسامي اللي مذكورين من بين هادو؟ غادي تدوروا عليهم، يعني خذوا الوقت ديالكم وحاولوا تدوروا عليهم. إذا كريم لا ما كاينش، إبراهيم وي، إلياس تري بيان، رضا نو ما كاينش، ما سمعناش رضا في لو تكست. تيتريت حتى هي كاينه. دونك إبراهيم، إلياس اي تيتريت هما اللي كاينين في لو تكست. 3 relie chaque métier à sa définition. relie هي أحيط chaque métier كل مهنه à sa définition بالتعريف ديالها. هنا كاينين المهن un dessinateur، une pâtissière، un pompier، وهما اللي كاينين في لو تكست نيت، يعني هو الرسام والحلاوي صانعة الحلويات وبومبيي رجل الإطفاء. هنا لي ديفينيسيون التعريف ديال كل مهنة. métier de celui qui éteint des incendies. les incendies اللي عقلتوا لي زانسوندي شتا في لو تكست هي الحرائق. métier de celui qui dessine. هي الميتي ديال هذاك اللي تيرسم. métier la troisième. métier de celle qui prépare des gâteaux. عفوا. اذا هنا تنظن انه الاجوبه غادي يكونوا ساهلين. ديسيناتور اصلا هاد الكلمه ديال ديسين ها هي ديسين. حتى بعض المرات الا ما عرفتيوش المعنى حاولوا تقلبوا على شي حاجه تبان لكم في الكلمه بحال كتكتب اولا في الجمله. دائما بقاو لاحظوا، حاولوا تلاحظوا مزيان، ما تقولوش انا ما عرفتش. اون باتيسيير تنقولوا حتى حنا حتى بالدارجه ديالنا تنقولوا باتيسيير يعني دي غاتو بعينه دي غاتو. ان بومبيي celui qui éteint des incendies، يعني هو الذي يطفئ الحرائق. اذا سالينا من الجزء الاول تاع لي كيسيون. دوزو لا بارتي الثانيه. recopie ces mots dans la colonne qui convient. فوالا recopie هي انقل. عندي هاد لي مو هادو غادي ننقلهم في الجدول. un biberon، un coquillage، la ville، une fille، elle brille du fil. هنا on va écrire les mots où je vois i ou i et j'entends i. كلمات اللي فيهم اي وتنقراوها اي، تنقرا اي. هنا غادي نكتبوا الكلمات اللي فيهم هاد اي ولكن كنقراوها اي، حيت هذه درناها في السنه الماضيه، درنا سميتها اي، هذه سميتها اي. بيبرون واش قريناها اي ولا قريناها اي؟ بيبرون. كوكياج اياج. لا فيل ville. fille. Elle brille du fil. دونك الريبونس هي كالتالي. بالنسبه لي مو اللي فيهم اي وكتقرا اي، بيبرون هادي، لا فيل هادي واخا فيها دوزيل ما كنقراش اي، كنقرا فيل، هادي ال كتقرا، اذا هادي فيل دي فيل. دونك لو ريست الباقي اللي غنديروه هنايا ان كوكياج اياج، هاد اي كاع ما قريناها درناها كلها اياج. اون في il brille.
كان هذه هي الجواب تاع الطابلو. دوزو 5 كومبليت لي ديجينات، هادو بحال الشكل ديال الالغاز. il donne du miel c'est une quoi il donne du miel. شكون اللي تيعطينا النحل؟ شكون ويلي عطيتكم الجواب. شو تعطيكم شو تعطينا؟ العسل. الميال هو العسل ويلي. il donne du miel، شكون اللي تيعطي؟ العسل. اذا العسل تتصاوبوا لينا c'est une abeille، هي النحله. c'est une abeille il donne du miel، الميال هو العسل. دوزو الثانيه. le jour il brille dans le ciel. لو جو يعني في النهار. البغي بغي هي كاينه هنا. البغي زعما تلمع دون لو سيال، تلمع في السماء. شكون هي التي تلمع في السماء في النهار؟ ملي تيكون النهار شي حاجه تلمع في السماء، شنو هي الشميسه. تري بيان en français c'est le soleil. c'est le soleil. très bien مزيان. 6. trouve deux mots dans le texte contenant le son en comme dans. شنو هذا؟ qu'est-ce que c'est؟ سروال بالعربيه او فرونسي سميتو بونطالون. بونطالون. اذا لي مو اللي غنختاروا اللي فيهم اون بحال بونطالون. عندنا مثلا عندنا كون او غران، بزوج بهم كاينين في لو تكست كون او غران. اذا كان هذا هو البارتي تاع اليوم. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجايه باش نشوفوا التتمه، نشوفوا لا باج 9 10 و 11. نتمنى انه لا فيديو كما العاده استفدتوا منها واستمتعتوا فيها. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديده. نقول لكم او الى اللقاء.